مشاركة محرز كأساسي في دوري الأبطال تطرح علامة استفهام. حصاد لتصنيف الفيفا: الجزائر والمغرب وسوريا أنجح العرب في 2020. رغم الهجوم الفرنسي، الصحافة الإنجليزية تنصف رياض محرز في جولي وبن ناصر يساندون بشكا الشهير وينددون بالعنصرية. ولكن قبل أن نبدأ الفيديو لا تنسوا أن تشاركونا: هل منتخب الجزائر قادر على التتويج بأمم إفريقيا القادمة؟ وما رأيكم في أداء الجزائر في كأس العالم إن شارك بإذن الله؟ وهيا بنا كالعادة نبدأ الفيديو بذكر الله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعين الكرام، نرجو منكم الاشتراك في القناة من أسفل الفيديو وتفعيل زر الجرس وتحفيزنا بلايك. مشاركة محرز كأساسي في دوري الأبطال تطرح علامة استفهام. شارك النجم الجزائري رياض محرز كأساسي في دوري الأبطال سهرة أمس الأربعاء أمام مارسيليا، وكان ممررا حاسما. لكن في وقت سابق أكد بيب غوارديولا أنه من شارك في 90 دقيقة في مباراة الدوري السبت الماضي لن يشارك في مباراة دوري الأبطال. غير أن رياض محرز كان الاستثناء رفقة غوندوغان، أين شارك في 90 دقيقة أمام فولهام، وشارك أيضا لمدة 67 دقيقة أمام مارسيليا. في حين يرى البعض أن مشاركة محرز في مباراته أمام لوان تعني أنه سيكون احتياطي في مباراة الديربي أمام اليونايتد، أما البعض الآخر فيرى أن محرز كسب ثقة مدربه الذي يعول عليه في كل المباريات بالنظر لأدائه المميز في الفترة الأخيرة. في نفس السياق أكد بيب غوارديولا أن الجميع معني بمباراة الديربي، وليس هناك لاعب أساسي وآخر احتياطي. حصاد تصنيف الفيفا: الجزائر والمغرب وسوريا أنجح العرب في 2020. حققت منتخبات الجزائر والمغرب وسوريا طفرات قوية في تصنيف الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا بنهاية عام 2020. تصدر المنتخب التونسي المنتخبات العربية في الإصدار الأخير لتصنيف فيفا خلال عام 2020 باحتلال المركز السادس والعشرون عالميا برصيد 1503 نقطة، وحلت الجزائر في المركز 31 كثاني أفضل منتخب عربي برصيد 1488. وحلت الجزائر في المركز 31 كثاني أفضل منتخب عربي برصيد 1488 نقطة، ثم المنتخب المغربي في المركز 35 برصيد 1474 نقطة، ومصر في المركز 49 برصيد 1432 نقطة. وبالنسبة للمنتخبات العربية في قارة آسيا، جاءت السعودية في المركز 67 عالميا برصيد 1353 نقطة، ثم العراق في المركز 69، والإمارات في المركز 74 برصيد 1326 نقطة. سوريا حلت في المركز 76 برصيد 1313 نقطة، وعمان في المركز 82 برصيد 1303 نقطة. حصاد 2020. بالمقارنة بترتيب المنتخبات العربية ما بين عامي 2019 و2020، فإن تونس كانت في المرتبة 27 عالميا بيعني صعودها مركزا واحدا، بينما كانت الجزائر في المركز 35 رغم تتويجها بكأس إفريقيا العام الماضي، لكنها ارتقت العام الحالي 4 مراكز دفعة واحدة. المنتخب الجزائري وصل في 2020 إلى 22 لقاء بلا خسارة دولية، حيث لعب 4 مباريات، فاز في 2 بنتائج 1-0 وديا على نيجيريا و3-1 على زيمبابوي في تصفيات كأس إفريقيا، بينما تعادل 2-2 مع المكسيك وزيمبابوي، الأولى وديا أيضا والثانية في التصفيات. أما المنتخب المغربي ارتقى 8 مراكز، حيث أنهى العام الماضي في الترتيب 43، بينما صعدت مصر مركزين عن تصنيف 2019 لتحتل المركز 49. وحقق المنتخب المغربي 3 انتصارات في 4 مباريات خلال 2020 بالتعادل 1-1 مع جمهورية الكونغو وديا، والفوز على السنغال 3-1، بينما على الصعيد الرسمي فازت 4-1 و2-0 على أفريقيا الوسطى. فيما يخص عرب قارة آسيا، حافظت السعودية على المركز 67، بينما ارتقى العراق مركزا واحدا. رغم الهجوم الفرنسي، الصحافة الإنجليزية تنصف رياض محرز.
أنصفت الصحافة الإنجليزية الجزائري رياض محرز نجم مانشستر سيتي رغم الانتقادات التي نالها اللاعب الجزائري من قبل الإعلام الفرنسي. وشارك محرز لمدة 67 دقيقة في انتصار مانشستر سيتي بثلاثية دون رد على مارسيليا في الجولة الأخيرة من دور المجموعات لدوري أبطال أوروبا، حيث تعرض محرز لانتقادات شديدة من طرف وسائل الإعلام الفرنسية، والتي صنفته كأسوأ لاعب في المباراة التي أقيمت مساء الأربعاء على ملعب الاتحاد. ورأت مجلة فرانس فوتبول أن الجناح الطائر خيب الآمال خلال المباراة، وصنفته كأضعف عنصر في تشكيلة المدرب الإسباني بيب غوارديولا، ومنحته تقييما ضعيفا بلغ 4/10. وبررت فرانس فوتبول هذا التقييم الضعيف بأنها كانت تنتظر ما هو أكثر من طرف قائد محارب الصحراء الذي رأت أنه افتقد للدقة، مستدلة بتسديداته التي كانت بعيدة عن مرمى مارسيليا. تقييم فرانس فوتبول لم يكن هو نفسه الذي أصدرته صحيفة The Independent البريطانية، حيث منحت محرز تقييما بلغ 7/10، موضحة أنه قدم مباراة رائعة وشكل خطورة على مرمى الفريق الفرنسي. واستشهدت The Independent بمساهمة محرز الفعالة في لقطة الهدف الأول الذي سجله الإسباني فيران توريس، مشيرة إلى أن استبداله في الدقيقة 67 قد يكون إشارة إيجابية بالنسبة له بخصوص إمكانية مشاركته أساسيا في موقعة الديربي يوم السبت المقبل ضد مانشستر يونايتد في الجولة 12 من الدوري الإنجليزي الممتاز. يذكر أن محرز لعب 15 مباراة مع مانشستر سيتي في مختلف المسابقات هذا الموسم، سجل خلالها 4 أهداف وصنع هدفا وحيدا. محرز، فيغولي وبن ناصر يساندون باشكا الشهير وينددون بالعنصرية. ساند كل من محرز، فيغولي وبن ناصر نادي اسطنبول باشكا الشهير بعد أن تعرض المدرب المساعد للفريق التركي للعنصرية. ونشر فيغولي عبر الستوري الخاصة به في الإنستغرام: لا للعنصرية، الاحترام. وفعل ذلك كل من رياض محرز وأيضا إسماعيل بن ناصر، وهي الالتفافة التي لقت إعجاب الكثير. يذكر أن اسطنبول باشكا الشهير قرر عدم إكمال مباراته أمام باريس سان جيرمان، ورفض جميع اللاعبين العودة للميدان. فالحكم الرابع هان المدرب المساعد لنادي باشكا الشهير ووصفه بالزنجي، وهو ما لم يتقبله جميع اللاعبين سواء في الفريق التركي أو حتى الفرنسي.